السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يحميكم ويحمينا، يسعدكم يسعدنا، يبعد الأذى عنكم وعنا، قولوا آمين. يبعد عنا الأسقام والأوجاع والآلام والأمراض كلها يا رب، والفيروسات والجراثيم كله، قولوا آمين يا رب. ويرحمنا ويعاملنا برحمته مو بأعمالنا، آمين يا رب. هلا رجعت لكم بشغلة بسيطة خفيفة مثل عادي بقعدة هالبيت نساويها. شو هي؟ أبو شلهوب، كثير مشهورة بالشام، سهلة ما بدها شيء، مكوناتها قليلة. على بركة الله بنقول بسم الله الرحمن الرحيم، صلوا على النبي. بدنا كوسايتين بدنا نقطعهم شقف صغيرة، بدنا جرزة كزبرة، بدكم اياها تكون يعني بالفريزر مجمدة، عرفت شلون؟ أو فريش بتصير كمان. كاستين برغل خشن، ربع كيلو لحمة مفرومة، وبدكم 4 أسنان توم وملح وفلفل. هلا شو بدنا نساوي؟ نقول بسم الله وبنبدا. هلا بنقسم كوسايات شقف صغيره، وكمان بنساوي تومات شقف صغيره كثير ناعمه. هلا 3 معالق زيت زيتون، نحط اللحمات فيها، بنحط لها ملح وبهار، بنحط تومات، بيت زمان حتطلع ريحتهم الحلوة. كزبرة خضراء فريش أو مفرزة معلش، وهلا بنقيم نصهم بنحطهم بالصحن على جنب عشان نحطها على وش ابو شلهوب باخر الطبخه. هلا بنحط الكوسايات، نقليهم لحتى يطروا شويه. بنحط برغل، بعد شي دقيقتين بنحط الميات عليهم، بندوق ملحها ونضيف لها فلفل اذا بدها، بنظبط الملح تبعها. اكله عالميه بدكم تدعوا لي عليها، خفيفه ما قلت لكم، مثل ما قلت لكم خفيفه كثير، مكوناتها كثير قليله وصحيه، بدهم يحبوها الاولاد مع لبن بخيار. 4 كاسات مي، بندوق ملحها، بنظبط ملحها، بنحط لها فلفل كمان او 7 بهارات او الفلفل الاسود بمعنى نظيفه. عظيمه. نغطيها لنص ساعه. هلا مع الابو شلهوب الاكله الطيبه معه قدامه هو لبن بخيار. فهي الخيار خياره واحده بشرتها وحاخدها احطها مع لبنات ونخلطه ونحط له شويه ملح وهي لبن بخيار. طبعا وقت تدوقوا دوقوا بمعلقه نظيفه ولا ترجعوا المعلقه للصحن. بدكم تحطوا له شويه نعناع بنحط له كمان، بنحركه. والوقت هذا عم تستوي الاكله. هلا خلصت الاكله بالشوكه، بنحركها ونحط عليها اللحمه والكزبره والثوم اللي خليناها على جنب، ونخلطها. هلا بنسكبها بصحن نقدمها مع اللبن بخيار. ريحه بتاخذ عال. يا ابو شلهوب عالمي، ان شاء الله يعجبكم. تدعونا ولا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. اللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب، والله يرفع البلاء والاسقام والامراض عنا يا رب وعن جميع البشريه. قولوا امين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.